الحاجة اللي طرات ليا ما بغاش تصرات ليا كاع. طرات لي مشكل اللي جبد اللي اثر لي، فهمتيني، في حياتي ومع والديا ومع صحابي. الله اكبر. تخيل معايا دابا انايا مريح في الدار، ما عليا ما بيا، غيعيط لي الصديق ديالي، غنتلاقى انا وياه في قهوه. غنخرج من الدار، دوك الجو يدير العصر تقريبا، قريب يأذن العصر. هزيت بيكاتي غنتحرك ووقفني واحد السيد. السلام عليكم. السلام، نعم اخويا، مرحبا، اش بغيتي؟ قال لي يا خويا انا ماشي ولد هنايا، ما ساكنش هنايا، ساكن في سباته وجيت هنايا وهز معايا فلوس، هز معايا تقريبا مابقيتش عاقل واش 11000 درهم ولا 14000 درهم. وراها لي، قال لي ها يا خويا، قال لي انا خفت هنايا برنوسي، قال لي فهمتيني، خفت لي يدوا لي فلوسي اللي تقوم كريسيني. قال لي انت ولد هنايا، وقف معايا، كتعرف شي واحد يبيع لي موطور؟ قلت له خويا انا ما مساليش دابا. قال لي ابقى معايا خويا، بقى كيطلب فيا، قال لي نعطيك 400 درهم، فهمتيني، تقضي معايا الغرض. ها وقف معايا. قال لي وقف معايا، فهمتيني، تقضي معايا الغرض. قلت له مرحبا، قلت له صافي، مشات على الله. مشيت للدار، حطيت البيكالا ديالي، الوالد ديالي شاف داك السيد اللي كان معايا، صافي بقيت كندور انا وياه. مشينا عند واحد ولد دربنا، دوا معاه، قال ليه تصبر عليه شويه، الموتور ديالي ما كاينش هنا، غيجي من المحمدية غيجي هنايا. قال لي صافي. بقينا كنتسناو طنطن، خونا ما بقاتش يصبر بزاف، قال لي شوف لي شي درب. بقينا كنقلبوا في الدرب، زدنا عند الاول، الثاني، الثالث، الرابع. واحد الساعة وانا نتفكر واحد ال coach كنت كتريني عنده موتور، قال لي باغي نبيعو. قلت له يلاه نمشيو عنده. تمينا غاديين واش بان لي واحد الموتور واقف. يقول لي سول لي الدري واش باغي يبيع الموتور ديالو. قلت له مرحبا، نسولو لك. مشيت عنده، الدري كنعرفو بلا ما نذكر الاسم ديالو، كنعرفو الدري صاحبي وخويا، ومن هذا المنبر كنطلب منه السماحه، كنطلب منه السماحة بزاف. مشينا عنده، دويت معاه، قلت له خويا الدري، فهمتيني، صاحبي، دابا انا الغلط اللي درت من هادشي كامل وجبد المشكل كامل هو انه الناس والدراري اللي شافوني معاه كيصحابو كيجيني من العائله. دابا الناس اللي كيشوفوني كيقول لهم راه انا جاي عند مراد، mais كيشوفوا، فهمتيني، كيعرفوني انني، فهمتيني، كيقولوا هاد خونا راه كيجيني، وانا كيعرفوني ولاد دربنا غيتيقوا فيا. ما علينا، مشينا عند داك الدري، دوا معاه، تفاهموا وياه. قال لي راه يلاه شاري الموتور بيومين، قال لي ماشي مشكل، نسيي نربحك فيه. قال لي مرحبا. مشى قال لي تسيي الموتور. قال لي مرحبا، نسيي الموتور. مشاو وياه، طلعوا وياه في موتور، مشاو لواحد البلاصة قريبه لينا شويه، حدا واحد ال terrain حدانا. الاخر قال لي عطيني نسيي الموتور راسي. ما طلع في موتور كثيرة مشى بحاله. عفط بالموطور. عفط بالموتور ومشى بحاله وخل ما شاد لا فلوس لا والو. ما شاد لا فلوس لا والو. قال لي غنسير راسي، سير راسو، هز الموتور. قال لي في الاول، قال لي عطيني الوراق، قال لي غنحط الوراقه في جيبي، فهمتيني، بان زعما راه كان زعما شديت شي ولا شي لعيبه. هو، فهمتيني، دار هادشي باش يدير الموتور بوراقي، فهمتي ال plan. صافي خونا ما عطاش الوراق، مشى كسيره طن طن مشى. انا بقيت واقف شي نص ساعة كنتسنى فيهم، ويلي هذوك تعطلوا هاد الوقيته كامله. كان التليفون، الوالده: الو، شنو الموتور ديال الدري؟ قلت لها ما يمكنش، راه هما مشاو. قالت لي يجي دابا، الدري راه واقف في الدار كيقلب على موتور. جا شد فيك نتايا. مشى شد في انا حيت انا اللي توسطت بيناتهم. ودا الوراق تا ديال الموتور. ما داش ورق ديال الموتور، لحسن الحظ ما داش ورق ديال بقى عند الموتور. صاحبك. بقى عند الدري صاحبي، بقى عنده الورق ديال الموتور. وقفنا كنعيط، كيقول لي الدري فين الموتور؟ فين هو ديك اللي كيجي من العائله؟ هاد اللعيبة هي اللي، فهمتيني، هي اللي صافي، هي اللي سالت. كنقول لي راه ما قلت لك انا والو. كيقول لي راه هو، كيقول لي انا كنجيك من العائله. قال لي كون ما كنعرفش واش كيجيك من العائلة راه ما نعطيش الموتور. قال لي مراد راه كنعرفك نتايا. السيد يلا واخد موتور بيومين ومسلف فلوس، ما فهمتيني، جاتو قاصحة بزاف. وانا فهمتيني، ديك ال situation كنحس براسي كنقول واش كنحلم، حيت اخر حاجة توقع ديك الليلة ما نعسش فيها. تخيل معايا ما قدرتش كنعس. توسط واحد الخير. دابا انا بغيت نوسط الدري صاحبي وقع فيه بزاف، فهمتيني. دابا راه وجه دابا داك الدري صاحبي وجهه ما بقاتش نشوف فيه دابا، واخا دابا المشكل تحال وكل شيء، ما كيدوز من حدايا كنمرق. حل المشكل. انا نشرح لك، ما قاينا لا موتور لا والو. واحد داك الدري خالته كاينه، ما كتعرفني ما كتعرفناش حنا العائلة داك الشيء. قالت لي سير déclarer نيشان، قالت لي سير déclarer ال moteur ديالك، ضروري déclarer. الدار ما سمعوا ال déclaration خافوا عليا، ماشي خافوا عليا نصدق، فهمتيني، انا باقي كنقرا، فهمتيني، خاف المستقبل ديالي. قالوا غنحلوه مع الدري، فهمتيني، بالفلوس، فهمتي. شحال ساوي هذاك الموتور؟ ساوي تقريبا يكون شي مليون وشي لعيبة تقريبا. الدار، فهمتيني، ماشي زعما، فهمتيني. صافي قال لي الوالد راه نخلص لك الموتور ديالك غير ما ديرش. بلا ما déclarer. هذيك الساعة شنو كان هو déjà دار السيدة، déjà déclara بال moteur. عيطوا لي، جاتني مشينا، عيطوا لي، قال لي الوالد غتمشي، صافي راه الدري دار لك استدعاء، غتمشي غادي تسيني وغتجي. غنطلع غنسيني، غيقول ليه خص السيد، غيقول ليه، قال لي دي لي هادو، واش دار لك موطور؟ قال لي لا. قال لي دي عليه. يلا غنهود في الدروج، يلا غنتمهود في الدروج، ويقول ليه راه هذا هو اللي قال لي راه كيجي من العائله. يعني زعما فهمتيني، البوليسي الشاف جا عندي، قال لي اجي، قال لي صافي، قال لي انت اللي موسط، قال لي انت عارف خونا شكون اللي دار الموطور. دار لي ال menottes، دار لي ال menottes. انا صافي الدنيا وقفات عندي، صافي من دار لي ال menottes صافي انا كنقول حياتي ضاعت، صافي حياتي ضاعت، صافي ما غتبقى تقدر لا تخدم لا تقرا، ما كي غدير انت، غتمشي ال dossier ديالك موسخ، شحال من حاجه، ما تقدر دير حتى شي حاجه. دار لي ال menottes، دخلني البيرو عنده، قال لي يا كتعرف خونا؟ قلت له لا ما كنعرفوش. قال لي كتعرف سميتو؟ قال لي ما كنعرف. قال لي هزوا عليا كذاب هذا. صافي هزوني، غير هزوني، الوالده كتبان لي اول دمعه غنطيح، شفت الوالدة صافي طاح لي الماء في الركابي كاع، داك الشيء، هذاك العصا اللي هرسات الدور ديال، فهمتي؟ صافي انا دخلت ديك الساعه، صافي هذيك النقطة اللي افضت الكاس، فهمتيني؟ صافي حسيت براسي غادي صافي الوالدة ما تعمري تخيلت غنشوف هذيك ال situation، فهمتيني؟ كتبان لي الوالدة شافتني وبدات كتبكي، كنقول لي ما عافاكم بغيت نشوف الوالد، كيقول لي لا لا عافاك كنشوف الوالده، والو لا. مشينا، الدري واخا ديال التنازل وخلصنا ليه الموتور ديالو، قال لك يبقى تابعك حق المدني، يعني انك نتايا راه سارق. بقينا كنتفاهموا، الخوادر ديالي عيط على واحد المحامي، هو اللي فهمتيني، هو اللي فهمتيني بحال نقول توصلت لي، خلصت كفالة وخرج، فهمتيني؟ هذا والوالدين ديالي فهمتيني مرضوا موراها، الوالدة ما رضاش مورا هذاك الكارثه، فهمتيني؟ الدار مرضوا، فهمتي؟ الوالد صافي تا هو بقى مغالق على راسه، فهمتي؟ ما صعيبة بزاف. شوف الطريقة كيفاش دايرة صح. وانا فهمتيني دابا هاد اللعيبة كتعلم درس كبير انك عمرك تثق في شي واحد. وتنتمنى صاحبك دوزتي معاه 10 سنين ما تثقش فيه، ما يمكنش صح. الناس.